السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب في البداية عايزك تصلي على النبي كده عشان دي الحاجة الوحيدة اللي بكسبها انا وانت. طيب النهاردة انا جايب لك طريقة ازاي تعمل باسورد لأي فلاشة من على ويندوز 10. طب النهاردة على ويندوز 10 لو انت مثلا عندك فلاشة عاوز تعمل لها باسورد، اي فلاشة عاوز تعمل لها باسورد بحيث ان انت لما تيجي تفتح الفلاشة دي يطلب منك باسورد عشان تدخل لمحتوى الفلاشة. طيب انا النهاردة مثلا هنبدأ نحط الفلاشة بتاعتنا كده. طيب الفلاشه بتاعتنا ظهرت معانا على طول، اللي هي الاي دي ظهرت معايا على طول اهي. لو انا ضغطت عليها ضغطتين كده بتبدا تفتح معايا عادي. انا دلوقتي عاوز اما اجي افتحها يطلب مني باسورد عشان ادخل على الفلاشه وادخل على الملفات دي وابدا انسخ عليها، انسخ منها وهكذا. طيب بنعمل ازاي الطريقه دي؟ بتيجي كده تضغط كليك يمين وتعمل كليك يمين على الفلاشه، تمام، وبعدين تضغط على تيرن اون بيت لوكر، تمام. هيظهر معاك الواجهه دي، هتبدا تعلم على يوز باسورد تو انلوك ذا درايف، هتعلم عليها صح من هنا وتبدا تحط الباسورد بتاعك. انا مثلا نحط 1 2 3 4 5 6 7 8 9، تمام. وهنا بيقول لك قاعد كتابه الباسورد، تمام. هتعمل 1 2 3 4 5 6 7 8 9، لازم يكون نفس الباسورد اللي فوق، طبعا انت عارف الكلام ده. بعدين هتضغط على نيكست. هنا بيقول لي لو انت مثلا نسيت الباسورد بتاعك، مش احنا لسه حاطين باسورد الفلاشه؟ لو احنا نسيناه هنا بيقول لك اهي، يعني هو بيقول لك لو انت نسيت الباسورد بتاعك تقدر ان انت تستخدم مفتاح الاسترجاع اللي انا هديهولك دلوقتي عشان تقدر تدخل على الفلاشه من اول وجديد. طيب مفتاح الاسترجاع ده هو بيقول لك انت عاوز اطبع لك مفتاح الاسترجاع فين؟ على حسابك في مايكروسوفت. انا هحتاج اكنسل، تمام. بيقول لك ان انت عاوز احفظه لك على حسابك في مايكروسوفت اكونت، تمام، او عاوز احفظه لك على الكمبيوتر بتاعك في ملف، او عاوز اطبعه لك لو انت عندك طبعه وكده يعني. فانا مثلا هقول له احفظه لي على الكمبيوتر بتاعي، تمام. خلينا مثلا نروح على مثلا على ديسك توب من هنا، ونروح على نيو فولدر 2 مثلا من هنا، ونضغط على سيف مثلا، تمام، ونتك على نيكست. وهنسيب الخيار ده زي ما هو كده، تمام. وهنسيب برضو الخيار ده زي ما هو. الخيارين اللي فاتوا دول بيقول لك يعني انت عاوز تستخدم الفلاشه بتاعتك على جهاز الويندوز ده بس ولا على كل المتصفحات. فاحنا عملناها على كله، احنا كده بالاعدادات دي من اي ويندوز من اي جهاز هنقدر نفتح الفلاشه بتاعتنا. وبعدين هنضغط على ستارت، تمام. طيب هو عامل لنا هنا المفروض ان هو بيحمل دلوقتي. هتنتظر لحد ما يخلص. هو دلوقتي بيشفل الملفات بتاعتك وبيعمل لها باسورد، تمام. طيب هتنتظر لحد ما يشفر لك تبقى الفلاشه ما تشفر. بعد ما هيخلص معاك هتضغط على كلوز، تمام. انا دلوقتي لو جيت افتحها هتفتح معايا لان احنا اصلا كنا شغالين عليها وهي موجوده على الجهاز. طيب لو انا جيت شلتها كده، بسم الله، انا شلتها خلاص اهي، وجيت حطيتها من اول جديد. طيب زي ما حضرتك شايف لو انا ضغطت على ضغطتين هيقول لي انتر باسورد تو انليك ذيس ديفايس، يعني بيقول لي دخل الباسورد اللي انت حاطه هنا. طيب هتبدا بقى تحط انت الباسورد بتاعك اللي احنا لسه حاطينه. مثلا فاكر ان احنا حاطين 1 2 3 4 5 6 7 8 9، تمام. خلينا الاول مثلا نحط باسورد غلط، تعالى كده نعمله انلوك، فيقول لك ان الباسورد انكوريكت، تمام. والفلاشه دي مش هتفتح خلاص، تمام، ومحتوى الفلاشه دي مش هيفتح. تعالى نشوف احنا عملنا هنا كده لحد 5، فهنقول مثلا 6 7 8 9، هنقول مثلا انلوك، هيبدأ يفتح لنا الفلاشة. دلوقتي لو جينا نضغط كده الفلاشة هتفتح معانا عادي وبالشكل ده. طيب لو احنا جينا نسينا مثلا الباسورد هنعمل ايه؟ زي ما قلت لك كده قبل كده اللي هو الريكفري كي، هنبدأ مثلا